الله معك. الاعتراض رقم 20 يقول: كم كان عدد سني الشيوع؟ يقول المعترض أن سفر صموئيل الثاني 24:13 يقول بأنها كانت 7 سنين، في حين أن سفر أخبار الأيام الأول 21:11 إلى 12 يقول بأنها كانت 3 سنين. نقوم بداية بقراءة الآيات التي ذكرها المعترض، فنقرأ في سفر صموئيل الثاني 24:13: فأتى جاد إلى داود وأخبره وقال له: أتأتي عليك 7 سني جوع في أرضك، أم تهرب 3 أشهر أمام أعدائك وهم يتبعونك، أم يكون 3 أيام وبأ في أرضك؟ فالآن أعرف، وانظر ماذا أرد جوابا على مرسلي. سفر أخبار الأيام الأول 21:11 إلى 12: فجاء جاد إلى داود وقال له: هكذا قال رب، اقبل لنفسك إما 3 سنين جوع، أو 3 أشهر هلاك أمام مضايقيك وسيف أعدائك يدركك، أو 3 أيام يكون فيها سيف ربي ووبأ في الأرض، وملاك ربي يعثو في كل تخوم إسرائيل. فانظر الآن ماذا أرد جوابا لمرسلي. لقد وقع المعترض في مغالطة الفروع، إضافة إلى أنه لم يقم بقراءة دقيقة للنص ضمن السياق العام. إن الله أعطى لداود أن يختار عقوبة على الخطيئة التي ارتكبها حينما قام بإجراء تعداد للمتجاردين للسلاح، وذلك دون أن يعطى أمرا من الله بأن يقوم بذلك. وأحد الخيارات كان هو أن تعاني أرض إسرائيل من الجوع ل3 سنوات كما يذكر سفر أخبار الأيام الأول، ولكننا نجد في صموئيل الثاني أن ذلك الخيار هو 7 سنوات، إلا أن هذا ليس بتناقض. ففي البداية إن كان الجوع على الأرض 7 سنين فهو أيضا 3 سنوات، ويوجد 4 سنين أخرى. إضافة إلى أن القراءة الدقيقة للنص سوف تظهر أن الأرض للتو كانت قد عانت من 3 سنين جوع كعقوبة على خطيئة شاول التي ارتكبها، وهذا ما يذكره سفر صموئيل الثاني 21:1. وكان جوع في أيام داود 3 سنين، سنة بعد سنة، فطلب داود وجه الرب، فقال رب: هو لأجل شاول ولأجل بيت الدماء، لأنه قتل الجبعونيين. و3 سنين أخرى ستضاف كنتيجة لخطيئة داود فيما لو اختار داود ذلك الخيار، مما سيفضي إلى 6 سنوات من الجوع. والإسرائيليون لا يقومون بزراعة الأرض في السنة السابعة، وذلك بناء على اللاويين 25:3-5. 6 سنين تزرع حقلك، و6 سنين تقطب كرمك وتجمع غلتهما. وأما السنة السابعة ففيها يكون للأرض سبت عطلة، سبتا لربك، لا تزرع حقلك ولا تقطب كرمك، زريع حصيدك لا تحصد، وعنب كرمك المحول لا تقطف. سنة عطلة تكون للأرض. سيكون هنالك سنة إضافية من نقص الغذاء، وذلك كون الأرض لم تعمل، فسيكون لدينا الإجمالي هو 7 سنوات. إن النص الوارد في صموئيل الثاني يذكر إجمالي عدد السنوات للجوع، في حين أن النص الوارد في سفر أخبار الأيام الأول يذكر فقط ال3 سنين التي كانت ستضاف فيما لو اختار داود ذلك الخيار. لا يوجد تناقض بين الآيات، إنما هي متوافقة بشكل كامل. ربي يبارك حياتكم ويعطيكم النعمة. الله معكم.